رفض سيد ولد سيد ولد رزق محمد وادي بس بقف راسه أين الله أكبر هو باشا الله أكبر الله أكبر خطأ الله أكبر الله أكبر يا بتنبه خطأ جميل خذ برونا سيد ولا قال سيد في نوع الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر هو الإسلام لا الله أكبر الله أكبر الله أكبر ذكر الله جميع أخواتي هل وش أخوتي كاكا يا ماني برز ماني عزابي قبل لو من دار خاينة تمشاكا لو باراني وصان تمشاكا لك يا ريسكا ذكروا منهم الله أكبر صل على سيدنا محمد سيدنا بس يوم وعلى آله وصحبه وسلم خلاص سكي من السرة قال اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لك بيت الله ويتهمش خوي الله أكبر الله أكبر الله أكبر أي ما شاء الله الله خيلك على سيدنا محمد وعلى خيلك الله عظمة الأخوة زور منك ها خيلك يعني برا تمشى اللهم صل على أروج خوتي محمد وعلى آله وصحبه وسلم باكي قد استعشرت يا رب العالمين اخوان وهذا يا ربي ما تشبه لك الله أكبر الله أكبر الله أكبر خيلك تعساك نص ساعة قطعتنا خير الله أكبر بدي داش لا سيدي الله أكبر اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم خيلك قطعتهم